نعم. فاطمة مرحبا. خير ست نور؟ مرت عمي بدها اياكي، هي بالمشفى فاطمة كتير تعبانة. ونحن كمان. ومصطفى بدل ما يخلوه وقف جنب امه ماسكينه بالنظارة بدون اي سبب. ادعي لربك يكون بريء، ادعي وبس. على كل دقيت مشان مرت عمي، هي حابة تشوفك. وضعها سيء وبدها تسامحيها. إلي لا عم بتموت. إذا بتقدري تجي. ما فيني، هي عم تنازع صدقيني. حققي لها أمنيتها أرجوكي. ما فيني إجي، ما فيني أترك كريم. هاجر ناوليني الموبايل. فاطمة لحظة ليك بدها تحكيكي. فاطمة بنتي. تفضلي. بنتي أنا عم بموت، ضميري عم يعذبني كتير، وأنا هلأ كتير ندمانة على اللي عملته معك. فاطمة وقفي، استني، تعي لا تقربي منه. ولو كنا وقفنا بجنبك ما كان صار شي من اللي صار. وكان مصطفى قاعد جنبي وما كنت فقدته. انت كتير انظلمتي، انت مالك ذنب، كلنا غلطنا بحقك. وابني أولهم. سامحيني بنتي، فيك تقولي اللي بدك إياه عني، بس قولي لي سامحتك قبل ما أموت. أنا مسامحتك. حقك برقبتي أنا. الله يسامحك. هذا من أصلك. شكرا فاطمة.